Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Alors الدرس ديال اليوم غيتكلم على les verbes pronominaux. Alors شنو هما les verbes pronominaux؟ قبل ما نبدا هاد الدرس ما فيها باس انني نقول لكم بانه في اللغه الفرنسيه فاش نسمعوا هاد الكلمات يجيب لنا راسنا بانه هاد الدرس صعيب ما مفهومش يعني نخليه لانه صعيب اكسيتيرا alors que هاد الدرس سهل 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 جدا. لي فيرب برونومينو هما تو سامبلومون الافعال الضميريه. علاش تنسميوهم عفوا الافعال الضميريه؟ لانه الا جيت نشرح الكلمه ديال لي فيرب او لا دي فيرب فهما الافعال او لا افعال برونومينو هم جايين من الكلمه ديال برونو اللي هو ضمير، وبحكم انني تنتكلم على لو بلوريال اللي هو الجمع ديال الفعل افعال تنقولوا افعال ضميريه. اما بالنسبه للسينغولير اللي هو المفرد تنقولوا ان فيرب برونومينال فعل ضميري. بالنسبه للبرونومينال هو الكلمه ديال هو المفرد ديال الجمع ديال برونومينو، هو المفرد ديال برونومينو. دونك هذا تيتعلق بالدرس ديال لو بلوريال دي نون اللي من بعد غنشوفهم ان شاء الله. دونك برونومينال سينغولير، برونومينو بلوريال. اما بالنسبه للافعال فهما لي فيرب. تنقولوا بانه في اللغه الفرنسيه الافعال سواء اللي تنتمي للمجموعه الاولى او الثانيه او الثالثه اما تيكونوا في الحاله الطبيعيه ديالهم واما تيكونوا مصحوبين بان برونون. هاد لو برونون اللي تنسميوه ان برونون ريفليشي اللي هو سو. في الحاله الطبيعيه اللي هو لانفينيتيف تنقولوا لانفينيتيف هو الفعل فاش ما تيكونش مصرف. الا كان مسبوق بسو اس او غنحل واحد القوس غنقول لكم بانه في اللغه الفرنسيه عندنا سي او ا بي سي سي او وعندنا اس او وعندهم نفس النطق اللي هو سو. لكن سي او دائما تتكون مع الاسماء، دائما تتكون مع لي نون، ولكن اس او دائما تتكون مع الافعال. دونك فاش يكون عندنا ان فيرب بالنسبه للورتوغراف يعني لا ديكتي الاملاء، فاش يكون عندنا ان فيرب وتنسمعوا بانه سابقو سو فاوتوماتيكمون تنكتب اس او غنسد القوس. بالنسبه لهاد الافعال اللي تيكونوا برونومينو يعني تيكونوا فيهم هاد الضمير اللي تيتسمى un pronom réfléchi. لهذا تنقولوا بأنه le verbe pronominal ou un verbe pronominal, c'est un verbe qui se conjugue avec un pronom qu'on appelle un pronom réfléchi. وفي اللغة الفرنسية كاينين شي أفعال اللي ربما يكونوا في الحالة الطبيعية ديالهم وإما دي فوا تنلقاوهم مع هاد لي برونون ريفليشي وبالتالي تيعطيونا واحد الاختلاف في المفهوم. مثلا ناخدو لو فيرب لافي وعندنا لو فيرب se laver. laver se laver. attention ماشي الافعال كاملين في اللغه الفرنسيه تيتقبلوا se، يعني كاينين اللي تيتقبل se حيت تعطي معنى جديد لهذاك الفعل وكاينين الافعال اللي ما تيتقبلوش se. دونك عندنا لافي وعندنا se laver. اولا اول ملاحظه تنقولوا بانه لافي ما كاينش حداها لو برونون، لهذا تنسميوه ان فيرب نون pronominal. verbe non pronominal ما فيهش لو برونون. اما بالنسبه se laver فهو ان فيرب pronominal لانه فيه ان برونون مسبوق بلو برونون ريفليشي se. هذه هي الملاحظه الاولى. بالنسبه للملاحظه الثانيه غنشوفوا المفهوم. فاش ناخذ لافي تنقول غسل، غسل الشيء، مثلا غسل السياره il lave la voiture. ولكن إذا خديت se laver وصرفتها مع اللي هو اغتسل il se lave. il se lave هو يغتسل يعني تيغسل نفسه، يغتسل أو يغتسل يعني تيغسل نفسه. من هنا ربما غنفهموا المفهوم ديال الفعلين. الفعل الاول هو الفاعل تيقوم بالفعل الشيء لفائده واحد الشخص ولا واحد الشيء ما. اما بالنسبه للان فيرب ولا لو فيرب برونومينال فهو واحد الفعل اللي الفاعل تيقوم به لنفسه. فاش نقول
اغتسل أو يغتسل يعني هو الفاعل يقوم بالفعل لنفسه، يعني تنحسو براسنا بأنه في وسط واحد الدائرة، يعني واحد الدائرة الفاعل تيقوم بواحد الفعل اللي تيرجع عليه هو. تنعطيكم مثال، مثلا جو في مي دوفوار يعني أنا تنقوم بالواجبات الدراسية ديالي، أقوم بواجباتي الدراسية. جو في مثلا جو في لو ترافاي، تنقوم بالعمل ديالي اكسيتيرا. ولكن فاش نقول جو مو في اون تارتين، جو مو في اون تارتين يعني انا تندير لراسي واحد التارتين، تنوجد لنفسي هذيك لا تارتين. يعني لا تارتين هي واحد الخبيز فاش نديرو فيه فخوماج ولا الزبده ولا شوكولات ولا الشوكولات ولا الكونفيتور، تنقولوا بانه اون تارتين. دونك فاش نقول جو مو في اون تارتين يعني انا تندير لراسي اون تارتين. لهذا تنقولوا بانه les verbes pronominaux nous donnent l'impression que le sujet fait l'action sur lui-même، يعني انه الفاعل تيقوم بالفعل لنفسه، يعني تيقوم بواحد الدائره، واحد العمليه دائريه. هذا بالنسبه للمفهوم ديال لي فيرب برونومينو. الاختصاص ديالهم اولا الخاصيات ديال هاد الافعال انه كما قلنا تيكونوا مسبوقين بان برونو ريفليشي. ثانيا بالنسبه لا كونجوغيزون، خصنا نعرفوا بانه لي فيرب برونومينو يقدروا يكونوا تنتميو للمجموعه الاولى او المجموعه الثانيه او لا المجموعه الثالثه. اللي ما فهمش شنو هما المجموعات اللي تنتكلموا عليهم، ما عليكم غير ترجعوا للدرس ديال الافعال والمجموعات، لانه قلنا في اللغه الفرنسيه بعجاله قلنا بانه في اللغه الفرنسيه الافعال تنقسموا لنا ثلاثه ديال لي جروب ولا ثلاثه ديال المجموعات. كل مجموعه عندها لا مارك دو لانفينيتيف ديالها. مثلا لو بروميير جروب تينتهيو الافعال ب ار، اي ار بالنسبه لو دوزيام جروب. بالنسبه لو تروزيام جروب فهم ما تبقى من الافعال، يعني الافعال اللي تنتهيون ب ار او اي ار دي ار او وار لو فيرب الي اتر افوار، هادو تنتميون المجموعه الثالثه. قلنا بان بحكم اننا قسمناهم ثلاثه ديال المجموعات لانه كل مجموعه تيكون عندها تصريف خاص بها. وبالنسبه لهاد الافعال اللي هما افعال ضميريه او لي فيرب برونومينو راه يقدروا يكونوا تنتميون للمجموعه الاولى او الثانيه او الثالثه، وبالتالي فهو تنطبق عليهم نفس الحكم ديال المجموعه. بحكم انه مثلا سو لافي لاحظنا بانه لو فيرب se termine par ER، وعارفين بأنه ER هو la marque de l'infinitif بالنسبة les verbes du premier groupe. قلنا بأن le premier groupe le présent تنتهي ب E ES EONS EZ ENT، يعني عندهم نفس les terminaisons. فكيف ما غتلاحظوا معايا بالنسبة لافي أو لا سو لافي الفعل ما تيتبدلش، عنده نفس لي تيرمينيزون، ولكن شنو تيتبدلنا هو لو برونون ريفليشي، بحكم انه كل برونون عنده او لا كل برونون بيرسونيل عنده لو برونون ريفليشي اللي تيتماشى معاه. بالنسبه للجو تنقول جو مو لاف، tu te laves، il elle on se lave، nous nous lavons. attention nous الأولى تنقولوا له بأنه c'est un pronom personnel sujet هو الفاعل. بالنسبة لنو الثانية فهي تنقولوا لها c'est un pronom réfléchi. donc nous nous lavons، vous vous lavez، ils elles se lavent. لاحظتوا معايا بأنه se هي لا مارك ديال لي فيرب برونومينو، يعني انني فاش نشوف ان فيرب لانفينيتيف ويكون مسبوق بسو اللي هو اس او تنقول بانه سي ان فيرب برونومينال. و سو تنلقاوها كذلك مع il elle on se lave، وتنلقاوها مع ils et elles se lave. اللي خصنا نعقلوا عليه انه فاش نشوف واحد الفعل اللي هو ما مصرفش اللي هو في الانفينيتيف وقدامه سو فاوتوماتيكمون تنقول بانه سي ان فيرب
برونومينال وما كاين عليهش نتخلع، لانه اذا كنت عارفه لي تيرمينيزون ديال المجموعات ديالي، المجموعه الاولى والثانيه والثالثه كيفاش نصرفوهم، فاوتوماتيكمون اي فعل جا قدامي غنصرفو عادي على حسب المجموعه ديالو. الحاجه الوحيده اللي تتبدل هو لو برونون ريفليشي، لانه كل برونون كيف ما قلت لكم تيتماشى مع لو برونون بيرسونيل اللي تيتماشى مع لو سوجي ديالو او لا لو برونون بيرسونيل سوجي ديالو. كاينه واحد الخاصيه اخرى في هاد لي فيرب برونومينو، انهم في لو باسي كومبوزي اللي غنشوفوه من بعد. لو باسي كومبوزي اللي هو الماضي المركب، لو باسي كومبوزي دائما الافعال الضميريه او les verbes pronominaux se conjuguent avec l'auxiliaire être. دائما الافعال في الماضي المركب الافعال اللي هما الافعال الضميريه دائما تصرف مع لوكسيليير اتر، ما عمرها ما تتصرف مع لوكسيليير افوار. واخا يكون عندنا مثلا لافي هو فعل اللي هو عادي، الا جيت نصرفو في لو باسي كومبوزي غنقول جي لافي لا فواتور، انا غسلت السياره، جي لافي. اذا خديت جي غنلقاها بان جي هو جو pronom personnel sujet ونلقى ai c'est l'auxiliaire avoir j'ai lavé. في حين انني اذا خديت لو فيرب se laver ما غنقدرش نقول j'ai me laver او لا je m'ai lavé. non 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 غنقول je me suis lavé je me suis lavé. هذه خاصية مهمة في الأفعال الضميرية أو لا بالنسبة للفيرب برونومينو دائما toujours ils se conjuguent avec l'auxiliaire être au passé composé، ما عمرهم ما تيتصرفوا مع l'auxiliaire avoir. و تنصرفون بيان سور ما تنساش لو برونون ريفليشي اللي تيتماشى مع كل ضمير. بالنسبه للخاصيه الثالثه وهي انه هاد الافعال هادو او لا هاد الضمائر دائما خصنا نردوا لهم البال لا بلاص ديالهم او لا البلاصه فين تنكتبوهم، لانه دائما تيتماشاو مع الفعل ديالهم. تنقولوا جو مو لاف كيف ما غتلاحظوا معايا في لا فورم نيجاتيف او لا في يعني في لا فورم اللي هي سلبيه تنقولوا je ne me lave pas، انا لا اغتسل. كيف ما لاحظتوا معايا لو برونون ريفليشي تيتماشى دائما ولا تيلصق دائما في الفعل ديالو. دونك je ne de la négation me lave pas. في لو باسي كومبوزي تنقولوا je me suis lavé. هذا ماشي مشكل لانه suis lavé كلها تعني نفس الفعل، تنقول je me suis lavé. الوغ كخلاصه لهادشي كامل نقولوا بانه لي فيرب برونومينو هم الافعال الضميريه. شنو هما هاد الافعال الضميريه؟ هما هذيك الافعال اللي تيكونوا مسبوقين بواحد الضمير تيتسمى ان برونون ريفليشي اللي هو سو فاش يكون الفعل في الانفينيتيف او لا في الحاله الطبيعيه ديالو فاش ما تيكونش مصرف تنقولوا سو. الا كانت قدام اي فعل تنقولوا بانه هذاك الفعل سي ان فيرب برونومينال. واحد الخاصيه الاولى انه او الخاصيه الاولى اللي تنلقاو بانه هاد لي فيرب برونومينو يقدروا يكونوا تنتميو للمجموعه الاولى او المجموعه الثانيه او المجموعه الثالثه، وبالتالي فانها تنطبق عليها ما ينطبق على القاعده ديال نفس المجموعه. اذا كنا تنصرفوا الافعال في المجموعه الاولى مثلا في لو بريزون ب او اس او باغ اكزومبل، ف لو فيرب برونومينال الا كان عندي تنتمي للمجموعه الاولى فهو تيكون عنده لي ميم تيرمينيزون. يعني الحاجه الوحيده عفوا الحاجه الوحيده اللي تتبدل ولا اللي تنردوا لها البال هما لي برونون ريفليشي ديالي، لانه كل ضمير كل برونون بيرسونيل سوجي عنده الضمير اللي هو تيتسمى لو برونون ريفليشي اللي تيتماشى معاه. هادو هما اللي خصنا نحفظوا مو تو سو نو فو سو. بالنسبه للامبلاسمون ولا البلاصه فين تنكتبوا لي برونون
ريفليشي هما دائما تيكونوا لاصقين مع الافعال ديالهم. والخاصيه الثالثه انه هاد الافعال اللي هما لي فيرب برونومينو دائما تيتصرفوا مع لوكسيليير être au passé composé. يعني الا كان عندنا نفس الفعل ولكن ما كاينش فيه لو برونون وتيتصرف مع لو فيرب ولا مع لوكسيليير افوار عفوا في لو باسي كومبوزي، فهو الا ضفنا له لو برونون ريفليشي لنفس الفعل فهو تيتصرف مع لوكسيليير اتر في لو باسي كومبوزي، وبيان سور تيتبدل المفهوم ديالو. هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم. تنتمنى يكون ان الاعجاب ديالكم وانه يكون واضح ومفهوم، لانه فريمون سهل وسهل جدا. على بروشين.